سلام الله عليكم جميعا يا اصدقائي اينما كنتم. اليوم نحن في الدام سكوير، شايفين العالم والناس اجتمعوا على كلمه واحده وهو دمنا وروحنا فلسطين. من هذا المكان بروح واحده، بالروح بالدم نفديك يا فلسطين في ارواحنا ودمنا. حب فلسطين سيبقى يجري في دمنا جميعا، كل مسلم في كل العالم اجتمعنا على كلمه واحده هو حبنا وروحنا تفدي فلسطين. فلسطين حرة. العرض عرضنا عرض فلسطين هو عرضنا، دم فلسطيني هو دمنا. كل الحب والتقدير للناس اللي حضرت وجاءت هذا الحشد. نحن كمسلمين فلسطين تروح من أيدينا. اليوم في أرض فلسطين، بكرة في أرضنا. خاف الله ارحمونا يا عرب. فلسطين دماء الفلسطينيين، اغتصاب النساء في فلسطين. أين أنتم يا عرب؟ أين أنتم يا حكام فلسطين؟ نحن كيمنيين لا نرضى بهذا الشيء. دمنا وروحنا فلسطين، دمنا في هذا الروح نفديك يا فلسطين وأبناء فلسطين من صغار من كبار. الله أكبر الله أكبر. لا عاش العدو، لا عاش العدو، لا عاش العدو. فلسطين حرة أبية، القدس لنا، القدس لنا. نفديك يا أقصى بالروح بالدم، نفديك يا أقصى بالروح بالدم، نفديك يا أقصى بالروح بالدم. عاشت فلسطين حرة أبية. العالم هنا استمعت على كلمة واحدة وهو حبك، حبهم لأهل فلسطين، حبهم للناس في فلسطين. الأرض ليس أرض فلسطين فقط وإنما أرض كل مسلم. الأرض أرض فلسطين، أرض كل مسلم. فالله أكبر الله أكبر يا رب. الناس القريب بإذن الله، آمين بإذن الله، الواحد الأحد والناس القريب. فري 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 هاربين القو، هاربين القو. شايفين ايش كاتبين؟ يستفزوا المسلمين. شايفين هاربين فين؟ لانه لا يستطيعون مواجهتنا. هو ده اللي هو عايزه، هو اللي بيعملوا الطيارات دول. هم عايزين يعفرطوه. تعفرطوني؟ انا ما اتعفرط والله العظيم. باذن الله منتصرين، باذن الله الواحد الاحد. نحن قوى اقوياء، صدقنا من امن بالله فهو قوي. لا تخاف، هذا هارب والله العظيم. هارب يا صاحبي. نفديك يا فلسطين في الروح بالدم، نفديك يا فلسطين بالروح بالدم، بالروح بالدم. نفديك يا أقصى بالروح بالدم، نفديك يا أقصى بالروح بالدم، نفديك يا أقصى بالدم، نفديك يا أقصى بالروح بالدم، نفديك يا أقصى. طبعا يا شباب الزحمة بشكل مو طبيعي، كل العالم اجتمعت على كلمة واحدة وهي حب فلسطين. أنا لست فلسطيني ولكن دم فلسطين يجري في دمي. كل يمني شريف حر يعرف ماذا تعني فلسطين. نحن كيمنيين يا شباب في جميع أنحاء العالم وقفنا وقفة جميلة مع الشعب المظلوم، شعب فلسطيني. من حقه، من حق الفلسطينيين يعيشوا ويروا النور في بلدهم. فطلعنا معاهم هنا جميعا. أرعبوهم ولو بكلمة واحدة.
نحن خرجنا هنا في أمستردام كلنا بكلمة واحدة بصف واحد، القدس عربية، الأرض عربية، فلسطين عربية. نحن نحب أهل فلسطين والله العظيم، ليس مجاملة، ولكن حب فلسطين في القلب. دماؤنا دماؤهم، وبإذن الله منصورين، بإذن الله منصورين، بإذن الله. فلسطين حرة أبية يا عالم، فلسطين حرة أبية. اللهم انصر أخواننا في فلسطين. العالم هذه اجتمع كامل على كلمة واحدة، وهو حبهم لفلسطين. فلسطين في قلوبنا يا شباب. طبعا يا شباب، انتهينا من المظاهرة ضد العدو الصهيوني، وقفنا مع أبناء فلسطين، هم أهلنا وأخواننا. الأرض الفلسطينية هو أرضك، الأرض هي أرضنا جميعا، القدس هو قدسنا جميعا. فإذا أعجبكم هذا المقطع يا شباب، اقسموا بالله كل كلمة قلتها في هذه المظاهرة فهي من قلب صادق والله العظيم. فتحياتي لكم جميعا يا أصدقائي. لا تنسوا سبسكرايب وكومنت حلو كذا، دعوة جميلة لأبناء فلسطين الأحرار، ولايك. الله يعزكم، في أمان الله.